अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इंशाअल्लाह आज हम रात तहज्जुद के वक़्त की दुआ सीखेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम जब रात को तहज्जुद के लिए उठते तो ये कहते, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु, अंत नूर السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق وعدك حق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت ولا إله غيرك